عودة النجم تامر حسني للأضواء بعد أزمته المفاجأة وشكل بعد التعافي. الدكتور كتب له باللحمه الكندوز بعد التعافي مقضيها أحضان وبوس. يلا نبدأ أزمة صحية في الكلى وخضوعه لعملية جراحية في ألمانيا. تامر حسني سافر إلى ألمانيا لإجراء عملية جراحية دقيقة في الكلى بعد أزمة صحية مفاجئة تطلبت تدخلاً طبياً، وتم خلال الجراحة استئصال جزء من الكلية. المصادر أشارت إلى أن العملية كانت كبيرة وصعبة، وأن المتابعة بين الأطباء في ألمانيا ومصر مستمرة. تكذيب الخطأ الطبي. تامر حسني أصدر توضيحاً نفى فيه ما يثار عن وجود خطأ طبي خلال الجراحة، مؤكداً أن الصحة تتحسن يوماً بعد يوم. الوضع بعد العملية والتعافي. ظهور أول بعد العملية. تامر ظهر لأول مرة بعد الأزمة على مواقع التواصل الاجتماعي من خلال صور من حفله الغنائي الأخير، وكتب أنه يحاول التعافي تدريجياً بفضل دعم جمهوره ومحبتهم. حديث الإعلام والمقربين. الفنان أحمد سعد طمأن الجمهور قائلاً إن تامر يتحسن، لكنه يقضي الوقت في الفراش ولا يستطيع الوقوف بسهولة، وهو أمر طبيعي بعد عملية كبيرة مثل التي خضع لها. مصادر مقربة أكدت أيضاً تحسناً تدريجياً مع الالتزام بتعليمات الأطباء، وأن رعايته الطبية جيدة. العودة إلى مصر. تامر حسني عاد إلى مصر بعد الجراحة ليكمل علاجه ويستكمل المتابعة الطبية هناك، وقد شارك رسالة شكر لجمهوره على دعواتهم وتضامنهم معه. ثم دعم من الوسط الفني. عدد كبير من الفنانين المصريين والعرب وجهوا رسائل دعم وتمنيات بالشفاء لتامر حسني خلال فترة مرضه، على رأسهم عمر مصطفى وأمينة وغيرهم. حياته الفنية خلال الأزمة. رغم الأزمة الصحية، شارك تامر حسني في حفل كبير في لبنان بعد تعافي نجله واحتفل مع جمهوره هناك. الرجل ما تنسوش لايك فولو لتستمر في تقديم الأفضل لحضرتكم. شكراً للدعم.